وصلوا على النبي كده وتعالوا بقى معانا نعمل لكم حاجه حلوه النهارده. احنا الوقت الساعه 2:30 بالليل، احنا بتوع الليل واخره. فايه، عندي كيس خميره وعندنا استاذه الحبتين دول، وطبعا انتوا عارفين هنعمل ايه، والسكر وحبه فانيليا وبس وخلاص، والطبق والشوكه. صح كده؟ يلا يا بنت نخش على الشغل الجميل. شويه ميه والسكر، دي كوبايه ونص ميه، كوبايه ونص ميه تاخد الكيس هتاخد كله والله على كده، ويمكن تعوز تاني يعني الله اعلم. بصوا انا هقلل شويه ميه عشان مش هعمل كتير اصلا، يعني مش هعمل كتير بصراحه، يعني عشان زيت حبه صغيرين. وعملت كده شغلت. يلا بقى كده، يلا شغلي يا شو، يلا. وتعالى بقى نحط الايه، السكر بالمقدار كل ده. يا نهار ابيض، يا نهار ابيض عليا. هي مو الشباب لازم تكون حلوه اهو. خد اتفضل، كوبايتين سكر على كوبايه ميه اهو. نص وخلاص. لا لازم كوبايه، هيبقى تقيل ياما. عملت كتير يا حبيبتي. بصوا اهو، احط على البوتاجاز واما يغلي زقله الليمونه. وبعد ما حطيت البتاع اللي اسمها ايه، طماطم، ميه، نحط خميره. اسمه العسل يا بنت. السيرب مع نفسه بقى. انا دي الخميره ماشي. نبدا في الكلام ده. شويه ميه دافيين اهو. على فكره عملتها قبل كده كانت جميله قوي. كانت جميله قوي قوي يعني والله. ماشي. وشويه سكر، معلقه سكر كبيره. ده هحط ملح، هي حلاوته. ماشي الكلام، ماشي الكلام. وشويه فانيليا صغنطتين كده، صغنطتين خالص عشان اصلا ما عنديش منها. ماشي. وكمان نحط نص الدقيق ده ربع كيلو، يعني قولي كوبايه، حط كوبايه دي كفايه. عم العيال عايزين ياكلوا حاجه حلوه. كوبايه هحط نصه. انا كنت عايزه اعمل كده قيس يعني، بس مش قايسه بقى. واقلبه بقى، اقلبه كده. لو عايزه ميه حطوه. استنى واحده كده اشوف لو سمحتي. احنا بنحب كده ان شاء الله ندلع نفسنا والعيال بليلتها والله العظيم مش عارفه. وهسيبها تخمر بقى شويه كده مع نفسها اهي. يلا مع كاس نضيف كده جميل قمر كده زيي. وارجعي ورا كده اهو. يلا قبل ما اشوف ايه هكمل ايه بعد ما تخمر شويه. شفت حلاوتها بعصره الليمون عامله ازاي. بس خلاص كده هطفي عليها بقى. الرخمين كلهم اللي بيعملوا كده. بصوا بقى الحلاوه بتاعت سوب القمر. بصوا بتعمل ازاي. يا سلام. كتيره وحبه زيت عندنا صغيرين، فقلت ليمون في الطبق بدل بيضحكوا عليا احط حبه زيت صغيرين في يا رب استرها. زيت كنا عملنا بحبه رز والله. بس يلا ايه، خدوا حبه كده. بصوا الحلاوه. يا سلام. انا بس صغيره عشان هتخمر وتكبر. هي تخمر تاني ولا دي؟ العيال عايزه اكل حاجه حلوه، انا لازم اشخلعه. نعمل واحده كبيره او خلاها صغيره شويه. يا سلام على الحاجات الحلوه بتاعتك يا سمسم يا قمر. شويه شويه لو سمحت كده. مش تحسوا ان انا عامله بيض كده بحمره صح ولا بتشرب؟ لا يبقى عجباكي. انا قلت لا يبقى عجباكي، هي تستوي شويه وخلاص. بس الواحده بواحده ازاي. هدوق اول واحده تتعمل. انا هعملها على طبقتين يعني هحمرها مره وبعدين نحمرها تاني. بس اهم حاجه الزيت يقضي، عشان لو الزيت ما قضاش ازعل جدا. انا بقى اطلع الحبه دول. قمر يا قمر. اي زيت مره كده عشان تعرفين نحطها كمان مره عشان ما مقرمشه حلوه. عايزينها طريه كده بس، انما احنا عايزينها مقرمشه. عملت لك وازاي شو اهي واحده وازاي صغيره. كنا عامله كله زي صغير كده جميل كده. الله. والله بصراحه بحب اعمل اشكال بقى، اعمل اشكال هندسيه كتير يعني. يا سلام عليك وعلى حلاوتك يا بنتي يا سمسم. بص حابه اديك الكوبايه دي عامله قد ايه امتى بتخلص. ده انت ممل. شفتوا لسه اعملها كمان مره زي ما قلنا. عايزينها مقرمشه. انا بقول بتدوب. بص لا ماشي. بص دي احلى واحده قوي. الصغيره دي جميله قوي. اللي عملته كده والله جميله قوي.
الزيت ونحط الزيت هيخلص، هنجيب زيت منين تاني؟ وربنا ما في زيت حتى اخر ازازه عندنا باذن ربنا يكرمنا ونشتري ازاز. يلا شو واعمل ايه؟ يلا كده هضرب الحبه الصغيرين عجبني شكلهم قوي. وازاي بس يا شبري ونص تطلع اجمل. انت اجمل حاجه عندي يا اجمل. لحد دي عملت ايه؟ قرصه. هتعمل قطايف، هتحول لقطايف. امي يا جماعه مش هتخليني احط في العسل. اقول لها تعالوا حط يلا. انا اصلا يعني مش الزيت مش هيقضي بصراحه، احنا هنعمل طبق تانية فخلاص مش مشكله، ابقى نخليه مقرمش. وعلى فكره بيبقى مقرمش برده جميل. كنت نفسي اخد واحده يا جماعه بس مش كده. لا مش راضي، عمال تقول لكم انا خفت بقى منكم، تعالوا اضربوني يا اولاد عشان خاطر. يلا بقى كده خليك شويه بذمتكم مش حاجه ده. استنى الله الله عليك يا بنتي يا سمسم يا قمر وعلى حلاوتك يا رب. انا كان نفسي ابقى مقرمشه بس للاسف انا ايه هي برده جميله. بصوا الحلاوه يا رب يا ربي، ايه دي الحلاوه دي؟ صلي على النبي يا سلام عليكي. وطعمها ايه؟ خد يا بقى حكايه اقسم بالله حكايه. يلا سلام بقى، اشوفكم في فيديو جمل وقمر غير ده. سلام عليكم. قفلي يا شو يلا، قفلي على الحلاوه.